شوف، انا في طبعي نحترم الخدم الكل، مهما كانت الخدمه، ما تعرش وما ما, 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 ما تقلقش، ما دام يدخل فلوس وعبيه حاله ديار ما تقلقش. لكن ما نحترمش الخدامة الكل مهما كانت خدمته، لانه فما ناس حب ولا نكره، وانا نقول هالكلمة وخلي وين ترس يترس، فما ناس مهما كانت الخدمة نتاعهم ماهيش في المستوى، تلقاه هو ماهوش هو حقير تلقاه. باش نعطيكم مثال بسيط والناس الكل تلكعت منه، sécurité نتاع السبيطارات ولا عساسه ولا شي يسميهم ولا ما نعرفش. شفت هذوما الكل من 100% فما 70% فيهم حقير، 70% من اللي يعسوا في السبيطارات وعندهم contact surtout في les urgences حقيرين. كما قلت لك مش الكل، لكن 70%. فما ناس شرفاء تخدم، تاكل في خبزه، تحلل في فلوسها، عندها عيل تخدم عليها، وفما ناس لا، حقير، حقارة انه يوصل ب 3000 فرنك يبجلك انت يدك مفصوعه ما فيها شيء، تنجم تستنى حتى عامين، يبجلك على واحد الاكسجين وجهه ازرق باش يدخل ياخذ نفس اكسجين. وذي راهو تحب ولا تكره، وانا ما نغطيش عين الشمس بالغربال، لا تغطى الشمس اصلا ما عندهاش عين. باهي، الرابطه، شارل نيكول، قصاب، سبيطار اريانا، سبيطار الصغار، صالح عزيز، وين تحب انت. فما ناس تبدا راقده مرضى في الليل، والاخر بفلوسه يدخل يزور في الليل، يمشي يمشي، يدخلك تزور، يجيب لك ورقه، ياخذ لك rendez-vous، يبدل لك rendez-vous، يقطع لك واحدة ورقه، يقطع لك ماني انا مش راضي عليه. نعطيكم اكثر من هذا. وزير الصحة يرحم والديك ركز معي شوي، ركز معي شوي. فما كوادر من غير ما نسمي les postes، كوادر في السبيطارات التونسية العمومية تخاف من العساس، لانه السيد هذايا تاريخه افصاله كان في الحبس، اللي هو ما نعرفش علاش تطلبوا على فنان B3 وعلى عساس كان شاد الحبس ما تطلبوش عليه B3. donc تدخل انت خويا 3000، راهو نحكي لك 3000 راهو نتاع واحد هكا ما لقاو ما عنده شيء، عنده كان هكا 3000 خذاهم، ما ياخذوش 3000. معناتها عساس يجي يخدم في الليل في سبيطار يدخل من خير من portier نتاع boîte. قولك انت راهو تحب ولا تكره، راهو ما يسالش، خلينا نفقعوها الدمال. نقول لكم 70% كان مش اكثر، مع احترامنا للشرفاء اللي يخدموا في العسه ولا في خاصة يسميهم sécurité، ما نعرفش تابعين شكون في السبيطارات، راهم احقر منهم ما فماش. وراك شوف قداش من واحد قال لك حسبي الله ونعم الوكيل، انت ما سمعتهاش من قلبه خرجت، خاطر ظلمته وعديت عليه واحد اخر، وخاطر هو ما عندوش فلوس ما تعداش، وجاي من بلاصة بعيدة مش من العاصمه، تعمل فيه ما يتعملش. راهو نهار اخر راك باش تصير لك حكايات. ما تبداش تبكي تقول انا زوالي وانا نخاف، نحيوها كلمة زوالي وانا مسكين، وانا ما تبداوش تحقروا في رواحكم، انا مسكين، انا زوالي، انا درشنيه بو عيله، نخدم على عيله. تخدم على عيله كيما المريض اللي حيته اخر 3000 في مكتوبة زاد عنده عيله. والله العظيم اقسم بالله احقر منكم، احقر منكم اللي تخدموا في سبيطاراتك العساسه، الا ما رحم ربي bien sûr. بعد تحبوا تعملوها الكل مع بعضكم عملوها الكل مع بعض، اما راهو احقر منكم ما فماش. ولكم سديد النظر، ولوزير الصحة سديد مش النظر، سديد البحر.